أهلا بكم جميعا. سنتعمق اليوم في قصة مؤلمة للغاية حدثت في منطقة البرنوصي. إنها قصة تبدو وكأنها مقتبسا من فيلم إثارة، لكن لها عواقب وخيمة حقيقية. تخيلوا هذا: حي هادئ حيث يعرف الجميع بعضهم البعض يتحول فجأة إلى مسرح لعمل عنيف مروع. رجل مضطرب بشدة ويشعر بأنه مظلوم من المجتمع يقرر أخذ الأمور بين يديه. سلاحه سكين، هدفه المارة الأبرياء. لست هنا لتمجيد هذا الفعل أبدا، بل أنا هنا لاستكشاف عمق المشاعر الإنسانية وعواقب الشعور بالضغط إلى أقصى الحدود. ما الذي يدفع الشخص إلى ارتكاب مثل هذا الفعل؟ الغضب؟ الانتقام؟ اليأس؟ يقول أصدقاء العائلة إنه كان مريضا، وأنه تعرض لظلم ما، وأن هذه كانت طريقته للانتقام. يتحدثون عن أفعاله والدموع في عيونهم، ويكافحون للتوفيق بين الشخص الذي عرفوه والشخص الذي يمكن أن يرتكب مثل هذه الجريمة. تعرض 8 أشخاص للطعن، وتغيرت حياتهم إلى الأبد بسبب هذا الحدث المأساوي. ولماذا؟ ما الذي يمكن أن يبرر مثل هذا الفعل؟ بينما نتعمق في هذه القصة، نكشف عن طبقات من الألم وسوء الفهم، وربما صرخة استغاثة لم تسمع. إنه تذكير بالجانب المظلم للطبيعة البشرية، ولكنه أيضا دعوة لمعالجة القضايا الأساسية التي تؤدي إلى مثل هذه المآسي. هذه ليست مجرد قصة عن جريمة، إنها قصة عن المعاناة الإنسانية، وعن عواقب الإهمال، وعن الحاجة الماسة إلى التعاطف والتفاهم في مجتمعنا. شكرا لانضمامكم إلي. بينما نتأمل في هذه القصة الكئيبة، دعونا نعتبر هذه لحظة للتعلم والفهم ومنع المآسي المستقبلية. حافظوا على سلامتكم واعتنوا ببعضكم البعض.